بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نشوف معكم واحد الفيديو اللي غادي نوريكم فيه كيفاش تقدروا تزيدوا المعلومات ديال الفورنيسور من بعد ما كندخلوا البرنامج بالاسم المستخدم وكلمة المرور او كلمة السر. كنلقاو طابلو دو بور. من بعد كنجيو لا زون او لونغلي اكوي اللي كنلقى فيه مجموعة ديال لي بوطون اللي هما كيعطيوني لاكسي لاستعمال البرنامج. كنلقاو في هذا الجانب الايسر من الشاشه فورنيسور. من بعد ما كنضغط على الفورنيسور كتخرج ليا هاد لا فونيتر اللي فيها طابلو ديال كاع لي فورنيسور اللي كنتعامل معاهم مع المعلومات ديالهم الشخصيه. الا بغيت نضيف واحد الفورنيسور جديد عندي هاد المجموعه ديال الازرار: nouveau, modifier, supprimer, imprimer, fermer, action. هادو كيعطيوني باش نزيد اولا نغير اولا نمسح اولا نامبريمي المعلومات ديال فورنيسور. الا بغيت نضيف واحد جديد اللي هو الموضوع ديال هذا الفيديو ان شاء الله، غادي نكليك على البوطون نوفو. هنا كنتقل مباشره فيش فورنيسور. فيش فورنيسور كتكون من ثلاثه ديال لي زونغلي، ثلاثه ديال الجوانب: l'identification, les coordonnées et info. اللي مهم خصني نعمر هو ايدونتيفيكاسيون. كنبدا بلا سوسيتي، الاسم ديال الشركه. انا غادي نسميها مثلا، عندي هذا الفورنيسور اللي غادي ندير له لا كرياسيون دابا معكم سميتو مثلا كيعطيني لي فلور، يعني فلوريست. غادي نسميه فلوريست مارس. لو ريبريزونطون يعني شكون هو داك الشخص اللي كنعيط في التليفون وكيجاوب لي. يقدر يكون علي، يقدر يكون محمد، يقدر يكون حسن، يقدر يكون رشيد. يعني شكون هو لو كونتاكت ديال هذيك الشركه اللي انا كنهضر معاه باغ تليفون الا بغيت نكوموندي شي ارتيكل او ولا شي حاجه من عندهم. دونك غادي نسميه مثلا رشيد. l'ICE هو ليدونتيفيون كومان دو لونتربريز. هاد l'ICE كيف كتعرفوا جميع راه هو سي ان كود اونيك ديال هذيك الشركه اللي ديال فلوريست مارس. انا غادي نسميه مثلا هذا الرقم هذا مثلا. من بعد كنجي لهاد لي 3 بوطون. هاد لا زون هادي هي اللي كتعطيني لو شوا باش كندخل لا فوتو ديال هذاك لو فورنيسور. الوغ انا سميتو فلوريست. غادي نمشي فورنيسور، ها هو عندي هنا فلوريست. جا كليك بوي اوفرير. داكوغ، دونك هذا هو لو لوغو ديال هاد الشركه. من بعد غندير كوردوني، كندخل نيميرو التليفون، الفاكس، ليميل، لادريس، لا فيل، كود بوستال. هاد المعلومات كلهم ممكن ندخلهم وممكن ما ندخلهمش على حساب لو شوا، ولكن اللي عندي مهم هي لا سوسيتي مع لي سي او. لو ريبريزونطون نقدر نخليه خاوي الا ما عنديش شي شخص ملي كنهضر معاه مباشر ولا شي حاجه. من بعد ما كنعمر هاد المعلومات بثلاثه زائد الصوره كندير فاليدي. هنا فاش كتشوف هاد لو بوطون رجع بهاد الطريقه صافو دير كو لو فورنيسور il a été créé. هو هنا عندي فيش فورنيسور دو فلوريست مارس. دابا غندير فيرمي. فاش غنجي ندير هنا مثلا لا سوسيتي السميه فلوريست مارس، وهنا كيطلع لي لو لوغو ديال داك الشركه اولا ديال داك الشخص اللي انا كنتعامل معاه كوم فورنيسور. الوغ هنا كنمسح هادي فوالا باش كنعاود نافيشي كلشي لي فورنيسور ديالي. من بعد الا بغيت ندير شي تغيير على هذاك فلوريست، ها هو كنقلب عليه في لا ليست ديالي، ها هو هنا عندي رقم 13 كنكليكي فوق منه وكندير موديفيي. موديفيي يعني تعديل. الا بغيت نضيف ليه مثلا لو نيميرو التليفون ديالو 06 مثلا، فوالا هذا الرقم مثلا هو ديال التليفون ديالو. الا بغيت نزيد ليه شي مدينه مثلا نقولوا مثلا كاين في مدينه مثلا غابه ولا كازابلانكا ولا اللي بغيتو. من بعد كندير العنوان ديالو بولفار محمد 5 نيميرو 45 مثلا. كندير فاليدي فيرمي. فوالا هما المعلومات. هنا كتلاحظوا انهم تزادوا لنا البورطابل ديالو ومع العنوان والمدينه. هذا في كل ما يخص انشاء فورنيسور جديد. واخر حاجه قبل ما نساليو عندنا سوبريمي. هاد سوبريمي كتعطينا لا بوسيبيليتي ولا كتعطينا الحق في انني واحد لو فورنيسور
ماشي ما بقيتش كنتعامل معاه، يعني واحد لو فورنيسور ما عمري ما خديت من عنده حتى حاجه. دونك هنا نقدر ندير ليه لا سوبريسيون، جو بو لو سوبريمي، ما كاينش مشكل. ولكن خصنا نردو البال، ما عمري ما ندير سوبريمي لواحد لو فورنيسور اللي انا ديجا كومونديت من عنده شي برودوي، او لا عندي معاه شي يعني تعامل في البيع او لا في الشراء، ما خصنيش ندير ليه سوبريمي. هذا في كل ما يخص كيفية إنشاء فورنيسور جديد، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر باش نشوفو حاجة أخرى بإذن الله.